يا ساتر يا ساتر. السلام عليكم، اليوم جايكم مقطع جديد. اليوم جايكم Rocket League، ما في face cam الا اللي ما شاف المقطع اني سويت عملية وكذا في عيني، فما اقدر اشغل اضاءات ولا تقدرون تشوفوني يعني. اذا شغلت ال cam لازم اضاءه، ما اقدر اشغل حاليا، لكن المقاطع الجاية باذن الله راح يكون فيها face cam. شهر كامل ما نزلت Rocket League، من متى صار ذي ما ادري. عموما اليوم راح نسوي شيء قد سويناه قبل، نسوي سيارة جديدة، نلعب طبعا code item shop VSL يا شباب، موقع كايزن، الرابط في الوصف وكود VSL راح يخصم لك جوا كايزن. اي واحد يشتري عطني رقم فاتورتك بس او رقم طلبك، ارسل لي على الانستغرام وبدخلك في لستة، بين فترة وفترة راح اسحب واختار منهم فائز، راح يرجع لك مبلغ كامل او نص المبلغ اللي شريت فيه. هنا منزلين الحزم حقت فورد، الفورد F 150، وعندنا هنا الموستنج شيلبي، الفورد موستنج ماخ اي، ما ادري ايش ماخ اي هذه، الفورد برونكو، البرونكو قد جربناه وهذه قد جربناه، كل شيء قد جربناه، لكن راح العب هذه السيارة. تخيل انك تشتري اغراض Rocket League واذا ما استلمتها خلال 24 ساعة راح ترجع لك فلوسك وتاخذها ببلاش، ما يحتاج تتخيل. هذا هو كايزن، ودك باغراض credit، رفع rank، حتى تقدر تبيع لهم الاغراض، كل هذا وبارخص الاسعار حرفيا، وعندهم كل المنصات، كل طرق الدفع متوفرة عندهم، حتى ال Apple Pay. لا تنسون كود VSL قبل ما تشترون. يعطيكم العافية، خليكم مع المقطع. عندنا السيارة، نسيت اقول لكم شريت يد جديدة، اديني الفورد موستنج ماخ اي. عندنا packet هنا نفتح، very rare، يعني يا very rare يا import يا exotic، حظي معروف يعني، مع انه قد جربناها لكن اتوقع انها كانت خفيفة اذكر. بسم الله، يعني كذا بداية خير يعني ولا ايش؟ okay خرب عليه، امشي. قول اخوي هنا موجود بس، يمديك يمديك يا اخوي، روح روح تكفى. لا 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 لا، need boost need boost يا عمري، قولك يوه، روح تكفى يوه. ايه يا شيخ حسن وجهت فوق، great pass. والله كيف ما تدري، كيف ما تدري. صعبة يا اخوي، صعبة صعبة صعبة. الحمد لله. يوه يا عمري يا شيخ، والله رحت هنا بغصب بصراحة، ما قدرت. لا اشو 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 اشو، والله كادت انها تصير ابو كلب، بس الحمد لله الحمد لله. جبت ريد انا هنا، والله جبت ريد. ما عليه ما عليه، هاي قتت. تكفى يا خوي. okay okay، روح يا بطل روح. الحمد لله اني خليت الخوي، الحمد لله. يا ساتر والله خوينا كنا نتحمس. لا والله رقيت سيارة شوي، والله قهر، اقسم بالله قهر، كان بيصير double اسطوري. ما عليه، GG well played. game الاول done، الحمد لله، اللهم لك الحمد. يا عمي اطلع اطلع اطلع، هذا ال game كات ما ينعرض حتى بالكواليس. هنا اطير طيران اسطوري، بس جوا ال game والله العظيم ما اعرف حتى يمكن اطق الكورة. ضدي اللي كان ال game خلف الكواليس. بسم الله. اوه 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 لو خوينا جاب العيد بالنطه يا عمري. ابى اروح الكورة. طيب انا يا عمي خلاص ما معي boost، احس انه بنفوز ال game ما ادري ليش يعني. okay بدايتها خسارة بس okay. روح يا خوي، تكفى تكفى تكفى، هدفك تكفى. لو ضاعت والله يا ساتر. هذا وين؟ okay خوي خوي خوي، خلي ال boost خلي ال boost. تكفى. اي يا شيخ nice shot، اخيرا اخيرا يا عمري يا شيخ، يا عمري والله تفهم. يا عمي ايش ذا؟ ايش الحشر؟ وش ذي الكورة ناشبة. Okay برا. اخذ boost عنه. والله يبغى يجيب العيد، والله يبغى يجيب العيد. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. وي لا هدف جميل، هدف جميل. اهم شيء يبغى يصدم بلا بشكلك. يا ساتر يا ال game، والله حرام يروح. طقيتها عاد، ما حطوني طقيتها. امشي على الدربات هذه ما ادري شلون. Okay يبلك النكب، جمع boost شوي. يا عمري يا شيخ، تفهم تفهم يا عبود. يا عمري يا عمري يا شيخ. GG well played. هو ال game يا ساتر. اوه رحنا champion 2 division 2. حلو. اللي ضدنا clan، يعني انهم team. حلو طايقت. يا رب نفوز. لا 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 لا، يمديك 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 يا عمري. هدف. الله الله الله، السرعة والغضب. Come back up لخوينا على طول. Okay والله دفها. Great pass. ما بكل شيء ال boost يا شباب، ما بكل شيء ال boost. والله نقاطي جامدة. 1002 1002 حلو. 1222. اوه يا ال fake، يا ساتر يا ساتر. لا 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 لا، حسيت انه بيصير في غدره. يا اخوي لا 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 لا، تكفى فكنا. روح. No problem, this is Rocket League. والله بستقعد انا، عندنا في drop خفيف، ما ادري تشوفونه انتم ولا لا، بس والله يا انه لازم استقعد، لازم. والله Great pass، يعني كان المفروض اني اخلي هدف خويي، بس جتني الكورة، يعني ايش اسوي؟ ديك يا خوي يا عمري. وش ال lag؟ الو الو الو. ها؟ والله ودي تشوف ال reaction وجهي يوم وقفت اللعبة، قلت بس الحين جاي علينا هدف. والله هدف، هدف لنا الحمد لله، مو علينا. لا والله ما طلعوا. I got it. Okay طيب اطلع، طيب الله يسعدك. اطلع اخيرا. يا رب هدف، يا رب هدف، يا رب يا رب. يوه يا عمري يا خوي، ما تبغى تدخل. حلو الحمد لله. اللخم والله، اللخم والله عليك. تكفى يا ساتر، ما تبغى تدخل ذي. Okay okay لعبه okay. What وش ذا؟ وش ذا ال game الغريب ذا؟ والله game غريب اقسم بالله. لك لك والله ضبطتك يا خوي، تكفى. No شفت. اخيرا اخيرا. روح روح ولا البداعي لك، روح. اوبا لا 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 لا. Okay بس GG. والله game غريب غريب مرة، فلازم نلعب game ثاني عشان نعوض هذا ال game. بسم الله، ال game الاخير، اما هي واما فلا. ويا رب يا رب انه ما ي drop frame كذا يخرب كل شيء. يا عمري ما يقدر. Okay والله قدر. لك يا خوي تكفى يا عمري يا shot. والله يفهم، والله يفهم. يا ساتر الشوته. يا ساتر. خوينا ليش تطير اصلا؟ خلاص الكرة لي يا اخي. والله عيت تضبط عيت. تكفى. كني سويت assist. يا عمري السيف عمي طير. تكفى shoot. والله انا قاصدها. يا ساتر يا ساتر، والله حرام اللي قبل شوي ما تجي، والله حرام صدق. يوه calculated calculated. والله العظيم بالسيارة ما ادري شيء غريب، والله انه غريب صدق. يا ساتر ال game. ايوه صدها حتى ما تبغى تدخل. okay ناخذ ال boost. وش ذا؟ يا عمري الاستقعاد. والله game جميل، والله game جميل، يصلح انني في المقطع. لا لا يا خوي. يا ساتر. وش ذا؟ بيطلعون صدقوني. 1 2 3 اطلعوا يلا يلا. GG والبليد. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا زي ما استمتعت انا في هذا ال game بالذات. اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات، انتظرونا في مقاطع Rocket League قادمة باذن الله. شكرا لاي واحد قد دعمني في ال item shop، like بالاشتراك، شكرا حقه اليوتيوب والله العظيم يعني لي الكثير. موقع كايزن لا تنسون الكودي. نشوفكم على خير، سلام.